السلام عليكم. اولا كنستسمح على هذا الغياب الطويل لظروف قاهره. نستأنف ان شاء الله الدروس ديالنا كما العاده، دروس قيمه مع سلسله تعليم رسم المناظر الطبيعيه بالفرشاه والوان اكريليك خطوه بخطوه. في هذا الفيديو كيف ما شفتوا بديت بتخطيط جبل وسط اللوحه كيف ما كتشوفوا بالخط الازرق او اللون الازرق اكريليك وبفرشاة لسان الطير. الخطوط هنا ديال التخطيط واضحة وبينة، كاين جبل الوسط وكاين تحت خطين جبتهم من نقطة التلاشي وسط، ثم بعد التلال والأشجار على الجوانب. ولاحظوا الصورة راها واضحة، إلا ممكن تتبعوا ممكن يعني تحققوا هذا البعد كيف ما كاين في الفيديو. نبدأ باللون الأصفر أوكر. الاصفر اوكر هو اللون المذهب، ما عنديش عليه درايه كيفاش تحقق هذا اللون. المهم كنجيبو انا مركز لوني تانت وكنخلطو مع الصباغه الكاوتشو كيعطيني هاد الدرجه. كنحاول ندير هاد المساحه اللي كتشوفوا فيها، وكنزيد اللون الاحمر يعني بسلاسه، يعني بخفه، ما كنقويش اللون الاحمر. وكنبدا كل ما ضفت اللون الاصفر كنضيف اللون الاحمر على الجهه اليمنى كيف ما كتشوف. وحاولوا تلاحظوا معايا المساحه اللي على حدود الجبال راه ما لونتهاش. علاش؟ باش غنخفف اللون الاصفر باضافه الابيض. لاحظوا ويبان تدرج هناك، لان هذه يعني مساحه خط الافق، خاصني نحاول ندير فيها اضاءه وعاودت المساحه باش نبني واحد السحب اللي غتكون جايه بإضافة اللون الأبيض على نفس اللون الأصفر. شوفوا الفرشاة وشوفوا عملية تحديد اللون، ولاحظوا حتى الضربات. المهم كنمشي على طيلة خط الأفق. خط الأفق هنا عندي في اللوحة هو الجبل، الجبل هو خط الأفق. ونعاود نأكد بأن خط الأفق هو نقطة التقاء السماء بالأرض في الصورة. حينما نرى صورة كنشوفوا الحدود ديال الأرض مع السماء، هذاك هو خط الأفق. هنا كنديرو بالجبل، يعني كيحدد لي الجبل. كنعاود نضيف اللون الاصفر اللي درت في الاول، ولكن كنقويه باضافه لاتانت. شوفوا هنا الخليط اللوني اللي كنصنع هنا، كندخل الاحمر في الاصفر باش نبين خلفيه ديال سحب متداخله، وكيبقى اللون في الخلفيه راه واضح، الاصفر على الجهه اليسرى في اتجاه الاحمر. الان غادي نبدا نصعد على الجهه اليمنى الفوق باللون الاحمر. ولاحظوا راه ماشي اللون الاحمر كامل، يعني راه دمجته في اللون الاصفر. الان غندرج اللون الاحمر باضافه البنفسجي للاحمر. حاولوا تلاحظوا معايا، وهذه العمليه كنديرها بسرعه كيف ما شرحت لاحد الاخوه، لان مني كنبدا ندمج في عمليه يعني طلاء السماء ضروري خاصني نخلي اللون والصباغه تكون باقا ما نشفاتش باش يتدمج اللون مع اللون. شوفوا هنا اللون البنفسجي الفوق مع الاحمر كيفاش كون ليا مع الاصفر لتحت، يعني داب اللون في اللون. لو انني خليت الصباغه حتى نشفت ما غيكونش هذا الادماج، وما غنحققش هذه القوه ديال الادماج في هذه العمليه. لذلك فهموا معايا سرعه ادماج احيانا في الصباغه. ولاحظوا الان كيفاش اللون كيبدا يبان بالتدريج، لون بنفسجي مدموج مع الاحمر والاحمر مدموج مع الاصفر. الان غنبدا ندخل في اللون الازرق. شوفوا هنا قويت اللون البنفسجي وفي نفس الوقت راه درت سحب، كتبان سحب. الان اللون الازرق مع البنفسجي، واللون الازرق مع البنفسجي خففته بالابيض. لاحظوا كنديروا الفوق بخفه، راني ما كنضغطش على الفرشاه وما ما كنديرش يعني كتله ديال اللون كبيره. كنخفف حتى الصباغه، كنزيد عليها شويه الماء والابيض باش تبان خفيفه بالفوق وتبان السحب يعني متداخله. غنزيد نخفف نفس الطبقه ديال اللون باضافه الابيض باش نكون سحب. والعمليه اللي كندير كندمج اللون دائما، كنحاول ندخله مع اللون ونكون به سحب. نعاود دابا نحدد يعني الشكل ديال السحب. نبدا ندخل الان في الاضاءه داخل السحب. غندير لون برتقالي خفيف، ولاحظوا درجته، درجه كتنتمي للون لتحت الاصفر اوكر.
ضروري باش يكون واحد الرفلي وانعكاسات ضوئية في لون السحب في السماء. حاولوا تركزوا معايا على هذه الخطوات السهلة البسيطة رغم أنها كتبان معقدة، ولكن بشوية تركيز نفهموا العملية ديال توزيع الألوان. لاحظوا هنا غادي نبدا ندخل باللون الأصفر مع الأبيض، أصفر أوكر دائما مع الأصفر أوكر، كندخل عليه الأبيض وكنديرو من فوق السحب اللي بنيت باش نشكل السحب، لأن في الأول ما كانتش مشكلة. دابا غنبدا نشكل فيها باش تبان ويبان الشكل ديالها في السماء. ولاحظوا عملية توزيع السحب بالفرشاة، ولاحظوا ضربات الفرشاة وحركة الفرشاة واتجاه الفرشاة. دائما هذه الأمور حاولوا تنتبهوا لها. الإدماج بالأصبع، اللون البنفسجي مع الأحمر غندخلو فوق السحب باش نبدا نوزع في السحب وتداخلات ديال السحب في السماء ويبان غنى لوني قوي، لأن هاد الألوان اللي كتشوفوا فيها في السماء كلها غتنعكس على الجبل اللي غنرسمو، وغادي تشوفوا مدى تأثير هاد الكوكتيل ديال الألوان في السماء على الجبل. غندير لون أبيض مرة أخرى على الأصفر أوكر فوق السحب كيف ما كتشوفوا على الجوانب دائما لانعكاس الضوء. إلا لاحظتوا معايا هنا شوفوا الانعكاس الضوئي بالنسبة للسحب جا على الجهة اليسرى، يعني الانعكاس الضوئي على الجهة اليسرى. انتبهوا، هاد العملية غادي نحاول نحققها في الجبل، لأن الانطلاقة ديالي في توزيع الإضاءة كتبدا من لون السماء. حينما يعني كنبدا الاتجاه ديال الإضاءة من السماء، من ثم كنطالق في التوزيع ديالي مباشرة، الجبال ثم الأشجار تحت ثم الأرضية وهكذا. بطبيعة الحال راه كيكونوا شي اختلافات في توزيع الإضاءة لتحت بالنسبة للجبال والأشجار، ولكن كتكون طفيفة. ولكن الغالب على توزيع الإضاءة هو جهة واحدة في المنظر الطبيعي. أنا أقول في المنظر الطبيعي لأن المنظر الطبيعي أشكاله وعناصره مترابطة في أي صورة. أنا هكذا أرى بأن المناظر الطبيعية مترابطة من حيث العناصر، وهذه المسألة غادي نشرحوها من بعد إن شاء الله في دروس أخرى. الآن اكتملت ألوان السماء، ولاحظوا التركيبة ديال ألوان السماء كيفاش درت لها. غادي نجيب اللون الأزرق والبنفسجي مع قليل من الأسود، وغادي نبدا نلون في الجبل بنفس الفرشاة اللي لونت بها السماء. راه ممكن أحبابي، وشحال من مرة كنقولها لكم، ممكن تخدموا بفرشاة واحدة إلا كان الإنسان يعني متمكن من اللعب بالفرشاة وكيفية استعمال الفرشاة والتحكم في الفرشاة. راه ممكن يخدم بفرشاة واحدة، وهذا الشيء إن شاء الله ما تديروش إلا كنتم مبتدئين، غادي نديروه من بعد إلى تحققت عندكم الحرفية من بعد إن شاء الله. لاحظوا هذا اللون وشوفوا المساحة اللي غادي نوزع فيها هذا اللون. غادي نضرب هذا اللون هنا حدو هنا، وغادي نبدا ندخل الآن في ألوان أخرى اللي هي البنفسجي والأسود والأزرق. الآن خففت، أولا غنخفف اللون بإضافة الأبيض حتى يبان تدرج. ودائما راني ما كنمشيش على لون واحد، دائما كل تحرك بالفرشاة ومساحة في المنظر الطبيعي راه كنستعمل اللون، يعني ما تكونش الألوان ميتة عند مساحة واحدة. هنا بديت كندخل في البنفسجي، لاحظوا البنفسجي بدا يدخل لي هنا، غادي يبدا يبين لينا الانعكاس ديال ألوان السماء. وحاولوا تقارنوا ما بين لون السماء الفوق ولون الجبل تحت. وهذا راه على الفراش كما أقول، هذا فراش لون الجبل. من بعد غتبدا التوزيعة ديال ألوان الإضاءة اللي غتبين لينا كل شيء. الآن فرشاة المروحة غادي ندمج الأصفر اللي درت في الأول في السماء مع الأحمر والبنفسجي، ولاحظوا كيفاش غيعطيني هاد التركيبة ديال اللون. غتبين لي الانعكاس الضوئي ديال لون السماء بدقة، لأن حتى تحديد اللون راه مهم في رسم المناظر الطبيعية. راه ما يمكنش نخرج منظر قوي إلا ما حددتش الألوان بعدا بدقة، أقول بدقة. وشوفوا معايا هذا الاختيار ديال هذا اللون في هذه الضربات الأولى ديال الإضاءة في الجبل.
كيفاش غيبدا يترجم لي في الوان السماء على الجبل. لاحظوا معايا بدقه، رغم انني ما حددتش اللون 100% ديال لون السماء، خاصه اضافه، ولكن انا درت جزء من اللون ديال السماء تما في الجبل. من بعد غنبدا نوزع في الالوان اللي كاينه في السماء فوق هاد الالوان. ولاحظوا معايا، نشوفوا واحد الجزء من الجبل حيت باقا الصباغه خضراء، يعني باقا ما نشفاتش. شوفوا كيفاش اللون اللي درت يعني البني كيفاش انسجم مع اللون الازرق وخرج لي واحد الجزء ما خصوش يكون. لذلك غنتظروا نشوف ونرجع ليه. انا غنبدا نحدد في الاضاءه. ولاحظوا الفرشاه المروحه كيفاش كتعطيني الدقه في تحديد الضربات والاضاءه في الجبال. لاحظوا لانها مسننه ودقيقه وكتعطيني اللون بالعبار. حاولوا تركزوا معايا في الضربات الرائعه الجميله اللي غتعطيكم الانطلاقه في كيفيه توزيع اللون. كيف ما قلت انا في الاول خاصنا نختاروا اللون. لاحظوا هنا غنبدا نخفف اللون باضافه الابيض والاصفر والاحمر والبنفسجي. ولاحظوا التركيبه الان ديال اللون غتبدا تتبدل. لاحظوا ومني غنبدل هذه التركيبه غيبدا يبان لكم الانعكاس بدا يبان على الجبل. حاولوا تلاحظوا معايا يا احبابي باش تفهموا اسرار هذا العمل اللي كيبغي شيء من التركيز وشيء من الفطنه. الان غنبدا نضيف في الاحمر والبنفسجي مع الاصفر. لاحظوا مني ضفت هذه التركيبه راه بدات تبان حتى الاضاءه بدات كتبرز على الجبل. غنخفف اللون باضافه الابيض لان دائما خاصني ما نخليش درجه واحده من اللون فوق الاضاءه. ضروري خاصني نحرك الاضاءه، تكون حركه ديال الاضاءه في عناصر المنظر الطبيعي. لاحظوا الطريقه ديال الفرشاه وعمل الفرشاه. كندير الفرشاه مسطحه باش تعطيني الموتيف، والعمليه راه سلسه في يعني اضافه الموتيف. هنا ضفت اللون الاسود والازرق والبنفسجي مع الاحمر. شوفوا واش عطاني مره اخرى. غتبدا تبان الظلال ديال الجبل والانعكاسات ديال الظل. في الاول تكلمنا على الانعكاس الضوئي، الان غادي انعكاس الظل. والظل هو اللون الاول اللي درت، ولكن هذا ظل فوق ظل لان هذا عمق ديال الظل. هذا غيبدا يبين لي في تفاصيل الجبل وتبان التحديدات القويه والتداخلات ديال الالوان معقده باش تعطيني تشكيله رائعه من الالوان. غنضيف البنفسجي على التركيبه الاولى. ولاحظوا البنفسجي مره اخرى كيعطيني انعكاس لون السماء مره اخرى. حاولوا تركزوا معايا احبابي لان هاد الضربات مهمه، وهاد التركيبه اللونيه اللي كنوزع راها مهمه جدا. غنخفف اللون البنفسجي مع الازرق والاحمر وغنديرو على الجهه اللي فيها الظل دائما بفرشاه المروحه. الان البنفسجي والاحمر مع التركيبه الاولى ديال البني غنبدا ندير لتحت. ولاحظوا كيفاش غيبدا يبان الانعكاس الضوئي في الجبل، والتضاريس ديال الجبل غتبدا تظهر شيئا فشيئا. ونرجع مرة أخرى للون الأزرق والبنفسجي والأحمر. لاحظوا كيفاش غيبدا يعطيني اللون. وضفت حتى الأسود، نضيف البنفسجي مرة أخرى. وهنا غادي تأكدوا معايا من واحد الشيء اللي هو حركة اللون المتغيرة في كل جزء من المنظر باش نحقق التوازن اللوني وفي نفس الوقت الاختلاف اللوني والانعكاس الضوئي في المنظر الطبيعي. هذه المسألة حاولوا دائما تفهموها. ولاحظوا التركيبة اللونية الآن في الجبل. البني اللي كاين في السماء كاين، الأزرق اللي كاين في السماء كاين، البنفسجي اللي كاين في السماء كاين. غادي نبدا نضيف في ألوان أخرى اللي غتعطيني واحد الإضاءة أخرى، يعني خصيصة من خصيصة الجبل. غتلاحظوا الآن غادي نخفف اللون البنفسجي بإضافة الأبيض باش ندير إضاءة
بين نتوءات الجبل إضاءة واحد الضباب من الجوانب ديال الجبل. لاحظوا دائما نحاول نخفف اللون بإضافة الأبيض. كيفاش كيبان اللون بالمقارنة مع اللون الأول، دائما درجات الألوان تختلف. غنضيف الآن البنفسجي والأحمر والبني على الجوانب ديال البني الأول اللي درت مع إضافة الأبيض. لاحظوا كأنه بنفسجي ولكن كنضيف ليه البني اللي درت في الأول باش نوزعه ويعطي إضاءة وانعكاس آخر في الجوانب الأخرى. وكنحاول ندير منه يعني لسعات على الجهة اللي فيها الظل، ونوزعه كذلك على الجهة اللي فيها الإضاءة بإضافة البني. لاحظوا فرشاة المروحة وعملية توزيع الإضاءة في المنظر الطبيعي، وحركة الفرشاة كتلعب دور في تحديد الموتيف. شوفوا هنا الألوان ديال الإضاءة بالنسبة للجبال اللي كاينه لتحت اللي دمجت معها الأحمر والبنفسجي على ضفته على البني الأول. ندير تداخلات باش تبان هنا تلال وبعض الجبال الرملية اللي كاينه لتحت اللي غتكون يعني حدود ديال الجزء الثاني من المنظر اللي غيكون عبارة عن طريق وحشائش وأشجار. لاحظوا وعلى الجهة اليمنى كذلك نفس التوزيعة ديال اللون. الآن غنجيب اللون الأزرق والبنفسجي والأبيض باش نبدا نعطي في إضاءة على الجهة اللي فيها الظل، الجهة اليمنى. اتفقنا على أن الإضاءة دائما هنا في المنظر على الجهة اليسرى، وهذا الجزء من الإضاءة هنا راه إضاءة في ظل، يعني ما منعكسش عليه وما نركزوش عليه في المنظر، لأن الإضاءة الأصلية هي الجهة اليسرى، باعتبار أن تضاريس ديال الجبال كتبان على الجهة اليسرى. الجهة اليمنى كتبقى انعكاسات من الضوء خفيفة كيف ما كتشوفوا. كما قلت اللون الأزرق والبنفسجي والأبيض بطبيعة الحال في التوازن ديال اللون غندير اللون قد يعني قد الأزرق قد البنفسجي مع إضافة للأبيض. شوفوا التوزيع الآن اش عطات. وغنضيف الآن تركيبة ديال اللون نفس اللون غنضيفها للأجزاء اللي باقا خاوية ونخفف فيها الضربات، يعني ندير لساعات نقاط وخطوط رقيقة جدا بنفس الفرشاة مع تسطيح الفرشاة، لأن عملية التسطيح هي اللي كتعطيني الموتيف وهذه الأشكال الدقيقة في التحديد. الآن اللون الأبيض، واللون الأبيض راه هو اللي غادي يختم ليا ويعطيني الجمال النهائي للثلوج. اللون الأبيض بطبيعة الحال في هذه الأشكال ديال الثلوج دائما كيزين الفينيسيو، كيزين المراحل الأخيرة في الجبال. لاحظوا كيفاش كندير الفرشاة مسننة، كنضرب برأس الفرشاة وبطريقة دقيقة جدا في تحديد النقط والخطوط باش تبقى عندي الدقة هي اللي خدامة في العمل. لاحظوا هذا الأبيض كيفاش غادي يكمل ليا المنظر، وغادي نمشي للجوانب اللي غتبان فيها الإضاءة ديال الثلوج. وأحيانا اللون الأبيض ما كيلعبش دور الثلوج هنا بل انعكاس ضوئي فقط. حاولوا تقارنوا ما بين الضربات اللي درت في الثلوج وما بين الأجزاء اللي فيهم اللون الأبيض. نمشي دابا للتلال تحت باش نضيف اللون أصفر وأبيض على البني ونعطي الإضاءة الأخيرة. لاحظوا اللمسات هنا كيفاش غتبدا تبين ليا الجبل الفينيسيون، ولا أروع ولا أجمل بلمسات خفيفة كما ترون. انعكاس ضوئي لألوان السماء على الجبل رائع، خلفية رائعة، وحتى لون الظل رائع بلمسات خفيفة. وكتشوفوا المراحل اللي دوزنا في هذا الجزء. الآن غتبدا المرحلة الثالثة. شوفوا كيفاش كنقسم المنظر الطبيعي، لون السماء ثم لون الجبل ثم اللون تحت ديال الطريق ثم الحشائش على الجوانب وبعض الأشجار. غتشوفوا الآن المرحلة الثالثة من المنظر كيفاش غادي نحاول يعني نتبناها وكيفاش غنحاول نكملها.
غيبقى لي اللون بنفسجي مع شيء من الاسود، ثم نفس اللون تقريبا راه كتشوفوا لون بنفسجي مع احمر واصفر واسود. غنديروا في الطريق غنلونوا يعني درجه واحده، لون واحد كفراش، باش نهيئ دائما الوان الفراش، وكتساعدني بشكل كبير في تهيئه الالوان الاخرى. كاع الا مثلا ما عرفتش اشنو غندير في اللون، كنهيئ لون فراش كنديروه هو الاول يكون ينتمي الى الالوان ديال الاضاءه اللي جايه. شوفوا هنا اللون، ثم غادي ندير لون اسود واخضر على الجوانب. غنكون رسمت تلال وطريق، يعني ارضيه خصبه ديال الحشائش والمروج وطريق فراش الان. ثم غادي نحاول نقوي اللون الاخضر باضافه الاسود وندير اشجار على الجوانب. بطبيعه الحال خاصني نعرف الحجم ديال الاشجار اللي غندير على الجوانب باش تبان مناسبه لهاد الوضعيه ديال هاد التلال او هاد المروج مع الطريق. اللون الاخضر اللي شفتو غنضيف عليه الاسود باش ندير اشجار. شوفوا الفرشات اللي كنت استعمل، وشوفوا الحجم ديال الاشجار اللي غادي تناسب ليا الوضعيه ديال المنظر الطبيعي ديالي، لان الجبال كتبان في الصوره كبيره، خاص اشجار اللي تناسب المنظر. ممكن ندير اشجار كبيره ولكن خاصني نديرها في المقدمه ديال الصوره، مادام جات في هذه الوضعيه خاصها تناسب المنظر. وهناك مناظر طبيعيه فيها اشجار كبيره في هذه الوضعيه، ولكن هذه تناسب هذا المنظر. الان اشجار الصنوبر بفرشاه المروحه دائما بنفس الدرجه ديال اللون، اي الاسود والاخضر. شوفوا قوه اللون كيفاش لعب الدور مع الارضيه. ما خصنيش ندير نفس الطبقه ديال اللون، ضروري كتكون الاشجار اللي معزوله على المروج راه كتكون بظل اخر لانها متكاتفه ومتماسكه، يعني قوه الظل فيها اكثر من الارضيه. الارضيه كيكون منعكس عليها الضوء وعن منبسطه، لذلك كتكون دائما عرضه للضوء في المنظر الطبيعي. شوفوا اشجار الصنوبر الدقيقه بفرشاه المروحه كيفاش كتبان في المنظر الطبيعي. وضروري خاصني ندير اشجار يعني كبيره في الحجم، اشجار صغيره بحكم الوضعيه المناسبه ديال الابعاد في هذه المساحه. الان غنضيف اللون الاخضر على نفس التركيبه ديال اللون الاول، غنضيف اللون الاخضر والاصفر والابيض باش يعطيني الدرجه، وكنديرها كاضاءه. شوفوا التوزيع ديالها كيفاش غيجي، ومني نضرب الضربات ما نغمقش على اللون لتحت حتى ما يبقاش يبان. ضروري كنضربو وتبقى المساحات باينه ديال الظل تحت باش يبان الانسجام. لاحظوا كيفاش كتبان المروج كانها صوره حقيقيه بضربات خفيفه. لاحظوا عمليه توزيع الاضاءه بشكل جميل ورائع. لذلك ما تكلفوش نفوسكم في عمل مضني بدون نتيجه. انتم كتشوفوا يعني نفس ما ترونه غديروه بالضبط، غير نفس النتيجه اللي كتشوفوا. الان بفرشاه المروحه كنخفف من نفس الدرجه ديال اللون الاخضر باضافه الاصفر، كنقوي الاصفر على الاخضر كيعطي هاد الدرجه، ونديرها في ضربات ديال المروج باش تبان مروج على اضاءات. بالتالي كنكون حققت واحد المنظر رائع في هذا الفيديو بضربات خفيفه وعمل قليل كيف ما كتشوفوا. لاحظوا الفراغات اللي كاينين في البساط كيفاش بينوا البساط كانه يعني كتل من الاضاءه وبعض النتوءات كتبان. الان غنضيف الاصفر مره اخرى باش دائما الغناء اللوني حاضر في المنظر الطبيعي، ما نديروش لون نكتفيو به، لان لون غيبين المنظر غير حركي وما فيش الحياه، كيبان ميت. لذلك خاصنا نحاولوا ننوع من اللون ونغنيو المنظر الطبيعي بالالوان ولكن تكون منسجمه. لاحظوا الان اللون الاخضر اللي درته لتحت في الارضيه غنبدا نديرو في الاشجار، وما نضربوش عشوائي، ماشي في اي بلاصه، دائما في بلاصه الاضاءه. شوفوا كيفاش الاضاءه كنحددها هنا على الجهه اليسرى دائما
انطلاقا من المنظر الاول ديال الجبال. لاحظوا كيفاش غدا الامور بسلاسة وببساطة تماما، والمنظر كيبان رائع. الاخضر على الجهة اليسرى، كذلك غنديروا في الجهة اليمنى. علاش درتو هنا في الجهة اليمنى؟ لان هاد الابعاد ديال الطريق هي اللي عطاتني هاد الانعكاس، واصلا الاضاءة جاية منعكسة وسط على الطريق، بالتالي غنحقق الاضاءة على الجهة اليمنى في الجهة اليسرى، وعلى الجهة اليسرى في الجهة اليمنى. كنظن ربما تكونوا ما فهمتوش هذه النقطة، رجعوا للشرح وعاودوه غتفهموني اشنو قصدت. لان هاد الطريق، شوفوا الخطوط اللي انطلقت درتها في الطريق كيفاش بينت ليا هاد الشكل باش يعطيني الانعكاس الضوئي هنا في جهة والانعكاس الضوئي هنا في جهة. غنزيد نخفف اللون الاخضر باضافة الاصفر، وغنديرو على نفس الجوانب اللي درتها في الاول، ولكن بضربات قليلة باش نبين يعني توزيع الاضاءة في هذه الجوانب ديال الاشجار. كذلك على الجهة اليمنى نوزع بفرشاة الانجولو. لاحظوا اللون كيفاش كيبين الان. كل ما ضفت الاضاءة كل ما كان نزيد القوة للمنظر الطبيعي. واشجار الصنوبر كذلك غنديرها بفرشاة المروحة وفرشاة الانجولو بجوج، باش كل وحدة تعطي ضربات في شكل، بالتالي يبان المنظر غني جدا. نعاود تاني نضيف لون اخر اللي هو الاصفر قوي. ولاحظوا هذا اللون الاصفر تا هو اصفر مع ابيض بطبيعة الحال واخضر، تا هو غيعطي لمسة اخرى للاضاءة وغيعكس الضوء بشكل قوي في هذه الجهة وفي المنظر. لاحظوا الان كيفاش المنظر بدا كيحيا شيئا فشيئا. الان غندير ظلال للاشجار. بطبيعة الحال غنجيب اللون اسود مع ازرق واخضر، لان الاسود والازرق والاخضر كيحقق لي الظلال ديال الاشجار بدقة، لان هناك في العمق لون اسود. الجوانب ديال هاد المروج غنضيف لها نفس اللون اللي درتو في الاضاءة او في الظل عفوا، باش يبان من نفس العائلة. وشوفوا كيفاش حقق لي البعد الثلاثي، كيبان الشكل ديال المروج حقيقي في المنظر بضربات خفيفة. ولكن نعرف كيفاش نضرب بالفرشاة، تكون فرشاة مسطحة وتعطيني هاد الضربات من الجوانب. غندير الجذوع باللون اسود واخضر على الجوانب، ثم غادي نبدا في الاضاءة ديال الطريق. لاحظوا اللون، غنضيف الاصفر على نفس التركيبة الاولى اللي درت، اللي هي اللون الاحمر والبنفسجي والاسود مع الاصفر. عطيتهم الاضاءة باضافة الابيض. شوفوا واش عطاو اللون اللي عطا باش يبين لي التحديدات في الطريق. غنعاود نعطي اضاءة اخرى من عائلة اخرى من اللون باضافة الاحمر باش يبين انعكاس قريب. لاحظوا مني كنبدل اللون كتبدل يعني التركيبة ديال المنظر بصفة نهائية. لاحظوا كأن هذا الانعكاس كيعطيني الالوان اللي كاينه في الجبل. غنضيف الابيض مرة اخرى على نفس التركيبة ديال اللون، ولاحظوا الاضاءة كيفاش كتم جاية شيئا فشيئا. غادي نضيف كذلك هنا لون ابيض واحمر وبنفسجي باش يبين اضاءة اخرى غادي تنسجم مع الاضاءة الاولى اللي فيها الاصفر والابيض. ولاحظوا التركيبة. الان خففت اللون الان باضافة الابيض مرة اخرى على اللون الاحمر والبنفسجي، وبانت الاضاءة عن اخرها. ولكن ما غنتوقفش هنا، ضروري ندير تفاصيل اللي غتبين لي الطريق باضافة اللون البني بخطوط. لاحظوا الخطوط غتكون نتوءات ديال الطريق. طبيعة الحال كيكون واحد هناك بعض التراب اللي كيتخلل الطريق، مثل هذه الطرق الصحراوية كيكونوا مثل هذه النتوءات. لاحظوا ضربات دائما كنحترم فيهم خطوط الطول والعرض ونقطة التلاشي. كيف ما كتشوفوا نحاول نجيب هذه الخطوط اللي على اليمين على الجهة اليمنى، اللي على اليسار على الجهة اليسرى. كندخل لون اصفر
ونبدا نوزع في التركيبه باش ندير واحد التشكيله لونيه من نفس العائله، ونوضح فيها الاضاءه والانعكاس الضوئي. ودائما هاد الالوان راه من نفس عائله الوان الجبل. الا لاحظتوا هذه الطريق فيها التراب، الوان التراب، الالوان الترابيه، الاحمر والاصفر والبنفسجي والاسود والابيض. تركيبه رائعه غتحدد لي الالوان ديال الطريق. كيف ما كتشوفوا ندير خطوط العرض، كيف ما كتشوفوا الظل هنا غيبين انعكاس الاشجار، وهذا الانعكاس راه الظل ديال الاشجار اللي على الجهه اليمنى غيبان في هذا الطريق. وفي الاخير غادي ندير اضاءه جايه من راس الطريق باش يبان الانعكاس كذلك ضوئي، غادي يتخلل لي هذا الطريق. وكيف ما شفتوا راني حققت الالوان اللي بغيت في هذا الطريق. الان كيبقى لي توزيع ديال اللون واحد اللي هو الاصفر والابيض. وشوفوا كيفاش غادي نوزع اللون في الطريق باش نبين بعض الانعكاسات الضوئيه ماشي كل، ونبين حتى هذوك الالوان اللي غادي ينسجموا مع الانعكاسات الضوئيه اللي في المنظر الطبيعي. لاحظوا الان مني بديت كندخل الان في اللون اصفر اوكر مع ابيض كيفاش بدا تبان الوان الطريق. وهذا اللون غادي نوزعه في المروج حتى هو لساعات باش يبان انعكاس ضوئي في هذه الجهه بالضبط. ثم غنضيف الابيض هو الاخير مع الاصفر، ويبان الابيض قوي باش يختم لي الوان الاضاءه ويبان المنظر الطبيعي يعني مكتمل. كنتمنى من الله نكون استوفيت الشرح الدقيق في هذا الفيديو، وصلتكم المعلومات الجديدة وعجبكم المنظر الطبيعي واستفدتوا استفادة قصوى. كنتمنى دائما من الله سبحانه وتعالى أمنية بكل صدق. ما تنسوش أحبابي يعني هذا الجزاء ديال هذا الفيديو هو الضغط على زر لايك، واللي ما مشتركش في القناة يشترك في القناة، البارطاج بين أحبابكم وأصدقائكم، لأننا ولينا كنعيشوا في عصر التفاهة، وهذه المحتويات راه عندها قيمة يا أحبابي. بارطاجيوها بين أحبابكم لتعم الفائدة. وما تنسوش أني أحبكم في الله وأتمنى لكم كل خير. أخوكم في الله بشعيب مصدق يودعكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.